الشعر اللي جرح ماكبه على الورقات. الجرح نفسه اعلقه يصير سبورة. ولون القلم عندي هواي يلعب دور، بقلم جاف احمر اكتب لازم الصورة. ووجه الجرح مثلي يكون بيه حفرات اسمر مثل وجه مترس حفوره. ما اكتب جرح بوجه ماخذ خيط كان خدود وجه خدود قارورة. جرح اصلي اللي اكتبه يكون مو تقليد، جرح اصلي ابو الفسفور والصورة. اكتب عن جرح مكسور خاطر كون جرح مخيطين بابره مكسورة. جرح شايب اريد بحلقة ماكو سنون، اريدن شرط يمشي على باكوره. اريدن جرح يشبه جرح بغداد، جرح في عالم البنيان اسطورة. جرح ثيل بنوله وسيجوه بسياج وصار شقد حلو يشبه النافوره. نسمع كل وقت منصورة يا بغداد، وهاي اغنية جدا عندنا مشهورة. مشهورة نعم، بس عندي استفهام، فعلا يا ترى بغداد منصورة؟ فعلا ماكو فعلا، بس حكي اللي ينقال. الحكي اصبح مضارع والفعل ماضي. يا كاظم تظل كاظم اليمت الغيظ، تظل اليمت راضي وانت ما راضي. انا اعراض المرض ما داير الهنبال، ما اهتم ابد لاعراض امراضي. اذا تتعرض امراضي بسيطة تطيب، بس ما تطيب اذا تتمرض اعراضي.